سؤال وجواب سهل سلس ميسور حتى يستعد، وهذا من جملة استعداد المسلم لشهر رمضان. فلا نصوم كما يصوم الناس، ولا نصلي كما يصلي الناس، ولا نتوضأ كما يتوضأ الناس، إنما نصوم كما أراد رب الناس، ونصلي كما صلى سيد الناس، ونتوضأ كما أمرنا رب الجنة والناس. فهذا ما يحبه الله ويرضاه. لذا من فضل العلم أن الإمام البخاري عليه رحمة الله بوب بابا في صحيح الجامع قال: باب العلم قبل القول والعمل. فينبغي لكل مسلم ألا يقدم بين يدي الله ورسوله قولا ولا عملا إلا بعلم. لذلك يجب وجوبا عينيا على كل مسلم قبل العبادة أن يعلم مراد الله في هذه العبادة، ويعلم كيف يعبد، لأنه إن عبد بجهل شابه النصارى، وإن علم ولم يعبد شابه اليهود. والمسلم في كل يوم وليلة يؤمر في صلاته أن يستعيذ بالله عز وجل من طريق اليهود والنصارى، ويدعو الله أن يجنبه سبيله، ويدعو الله أن يهديه صراط النبيين والصديقين والصالحين. فالمسلم يقول في كل صلاته: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. فالمغضوب عليهم طريقهم العبادة بجهل أو عدم العبادة أصلا، والضالون طريقهم العبادة بجهل. والمسلم مأمور أن يخالف هؤلاء وأن يخالف هؤلاء. لذا ينبغي لكل مسلم أن يضع حديث رسول الله نصب عينيه: طلب العلم فريضة. وهذا حديث مستفيض: طلب العلم فريضة، في زيادة على كل مسلم ومسلم. هذه ضعيفة، المسلم هذه ضعيفة. طلب العلم فريضة، لكن أين نحن منها؟ منذ متى وأنت تصوم؟ نصوم كما يصوم الناس، لكن هل تيقنت أن عملك هذا يقبل أم يرد؟ الحاجة بتاعت ربنا هتتدخل كمان في علم الغيب؟ لا. لكن ربنا سبحانه وتعالى أعلمنا وحيا على رسوله كيف يقبل العمل وكيف يرد. فقال عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. في لفظ مسلم: من عمل عمل، من اسم شرط للعاقل، رجل امرأة صغير كبير أبيض أسود عربي أعجمي، من عمل عملا أي عمل يريد به وجه الله لكنه على خلاف هدي رسول الله، انتقص من واجباته، فرط في أركانه، اختل شرط من شروطه، من عمل عملا ليس عليه أمرنا ديننا فهو رد مردود، كأنك لم تفعل شيئا، بل ربما يعد الإنسان سيئاته بدل ما يعد حسناته في العمل الذي يظن أنه يحسن به صنعا. وقد أشار ربنا في القرآن إشارة كريمة كما قال رب البرايا سبحانه وتعالى: قل هل ننبئكم بالأعمال الأخسرين أعمال يعني عمل. وقال تعالى: وجوه يومئذ خاشعة عاملة يعني عمل تاني. والعمل هذا ليس أي عمل، لا، بل هي تعبت في هذا العمل، عاملة ناصبة. النصب من التعب، يعني أتعب نفسه في هذا العمل جدا حتى بلغ الإكلال، أضنى نفسه وأكلله، لكن هذا العمل جعله الله هباء منثورا. لماذا؟ اختل شرط من شروطه وهو لا يعلم، انتفى ركن من أركانه وهو لا يعلم. لذلك إن شاء الله في أسئلة سريعة سؤال وجواب، وإن شاء الله في جوائز في شرط السلام إن شاء الله. دلع السلام يا شيخ مصطفى، الله يحفظك. معلش احنا اسفين يعني. شكر الله لك. مسائل الأحكام بتاعت الشيخ مش في الشرط قدام، هات لي قيمة مثلا ايه 15 على قد الأسئلة، هم 5 أسئلة. هنسأل إن شاء الله، وأثناء السؤال في مذكرة طيبة فيها أحكام الصيام من الألف إلى الياء، ورقات يحسن بكل مسلم أن يقرأها أو يتعلم شيء منها
حتى إذا أصابه شيء أثناء الصيام يكون على رغبة الاستعداد، أو الوقت لا يسمح في سؤال، أو يعلم هل عليه يوم. ففي أسئلة سريعة أستعين بالله عز وجل وأبدأ. السؤال الأول عن في الصيام. الصيام لغة هو الإمساك. يتبين لكم من الخلق. طبعا لا أستطيع أن يتبين الأضواء الاصطناعية كتير. يبقى يكفيك المؤذن. إذا علمت أن المؤذن يؤذن في الوقت. سؤال: ماذا لو أذن المؤذن وأنا أتناول سحوري؟ ما ضبطتش الساعة، قمت متأخر، فاضل 5-6 دقايق، قعدنا نتلكع، يلا يا ابو العيال حاضر الفول لسه ما خلصش، صحي ولا صحي البيت، هات المية، وبدأنا نتناول السحور وأنت في إيدك الأكل وأذن المؤذن، وأنت تعلم أن المؤذن يؤذن في الوقت، لأن في فرق حوالي دقيقتين كده. كنت وصلت الأوقاف فرقت علينا السنة اللي فاتت مذكرات فيها الوقت في شهر رمضان كله. كانت محافظة الدقهلية بخلاف محافظة القاهرة بدقيقتين، مش عارف السنة دي ممكن تبقى 3. الله المستعان، يعني هنجيبها لكم من وحدة المساحة أو الشيخ مصطفى الله يذكره بفكرني طيب محمود فوزي من المسجد المحطة. ماشي روح هناك هتلاقي محمود وهات تلاقي المذكرة بتاع الأوقاف فيها الوقت بالضبط. خلاص؟ فإذا علمت أن المؤذن يؤذن في الوقت وأذن الفجر وأنت تتناول السحور، تعمل إيه؟ اللي يعرف يرفع إيده ما تجاوبش كده. إيه ده؟ مفيش أنت؟ لأنها قول يا مصطفى. يمسك عن الطعام. أحسنت، الإجابة خطأ. تكمل الصيام. أحسنت، الإجابة خطأ. لو كان في الفم يبلع ويمتنع. أحسنت، الإجابة خطأ. يفطر يبقى بسيط. اتفضل. لا، هو المستثقل قلت له خطأ. معاش الا حاجه واحده. لا ما يرجعش، يكمل. هو ربنا فرض علينا الصيام تعذيبا. احسن. قال صلى الله عليه وسلم كما عند الامام ابي داود من حديث ابي هريره: اذا سمع احدكم النداء والاناء في يده فلا يضعه حتى يقضي حاجته منه. صلى الله عليه وسلم. الكوبايه في ايدك واليوم موضوع وسمعت النداء، هتف زي ما انت بتقول كده تنجم؟ لا، هذه رحمه من الله عز وجل، ونبي النبي الرحمه. اذا سمع احدكم النداء والاناء في يده فلا يضعه حتى يقضي منه حاجه. يعني ايه؟ يعني اشرب؟ سبحان الله. لا يا عم الشيخ مش هعمل. يجيبك النبي عليه الصلاه والسلام: ما لكم تتنزهون عن الشيء افعله؟ براحتك، عايز تمج ما في فمك مج، لكن الله عز وجل بك رحيم، بك لطيف، رؤوف بك، يعلم أن نهمتك ووضعك في هذا المأكل وهذا المشرب لم ينقض، لكن من تحرى الشرب، من تحرى الأكل بعد سماع النداء هذا أفسد صوته. يعني ده قاعد ما بياكلش ولا بيشرب، خلاص ساعة ما يسمع الله أكبر راح قايم وشاب، هذا أفسد صومه عليه القضاء. إنما الفرق بين هذه الحالة والحالة الأولى أنه كان يتناول. وضحت المسألة ولا لا؟ كلام جميل. يبقى السؤال الأول عنه في الصيام قلنا إمساك عن الطعام والشراب وسائل المفطرات منذ طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس. طيب، علم بهذا التعريف أو علم بهذا التعريف بدعية خانتين من النتيجة. النتيجة في رمضان حطت لك خانة للإمساك، صح كده؟ وخانة للإيه؟ الإمساك الشرعي عند انفجار الفجر. ومن أمرك برفع الطعام والشراب قبل وقته ابتدع في دين الله. عندنا في البلد راجل كده بقاله حوالي 60 سنة، ده أصبح علامة مميزة في رمضان. كل ليلة قبل الفجر بساعة يقعد يزعق: ارفع ارفع ارفع. ايه مش فاهم؟ ارفع الماء يا صائم، ارفع الماء. بتعمل كده ليه يا حاج؟ يقول لك عشان ما حدش ياكل ويشرب. اشمعنى؟ هو وقت الامساك الشرعي حل؟ لك لا. امال ايه وقت الامساك الشرعي؟ وكلوا واشربوا حتى خلص. طب انت الان جعلت نفسك مشرعا مع الله عز وجل؟
طب ما هو بيعملوا مدفع الافطار في اذاعه القران الكريم، شوفوا اذاعه السعوديه كده. يعني مدفع الافطار لا نعلق عليه لا فطر ولا صيام، لا فطر ولا صيام، انما تعليق على غروب الشمس وعلى انفجار الفجر، غياب قرص الشمس كاملا. يعني انا سمعت المؤذن والشمس لسه لم تغرب ما تفطرش. نعم. الدول الاسكندنافيه والكلام ده هيجي معانا ان شاء الله، فاقدروا له. يبقى هذا السؤال الاول. السؤال الثاني، بما يثبت دخول الشهر؟ لا انت لا، انت معقدني. الله يستر. ما عندك معلش. قول. رؤية الهلال. احسنت، الاجابه ناقصه. يثبت دخول الشهر بأمرين اثنين لا ثالث لهما، برؤية الهلال أو بإتمام شهر شعبان. قال عليه الصلاة والسلام: صوموا لرؤية وأفطروا، فإن شهد شاهدان، زاد الإمام أحمد، مسلمان فصوموا وأفطروا. فلو شهد شاهد واحد صح هذا على قول فريق من أهل العلم متأولين حديث ابن عمر. قال ابن عمر: طلع الناس الهلال فرأيتم وأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم فصاموا وأمر الناس بالصيام. يعني لو طلعت لجنة الإفتاء أو مشيخة الأزهر وتحروا الهلال وقالوا غدا المتمم، بيطلع يوم 29، يقول لك غدا المتمم، يبقى بعد بكره رمضان. ما حدش يقول لك لا انا هصوم مع السعوديه وتحسب. اشمعنى مع السعوديه؟ وانت مقيم في السعوديه ولا مقيم في القاهره ولا مقيم في مصر؟ يا اخي على لعنه الله على من يريد ان يشق عصا المسلمين ويفرق بينهم. يعني ايه؟ الظاهر ان لكل بلد رؤيه، انت تلزمك رؤيه البلد. طلعت دار الافتاء قال لك بكره المتمم خلاص كفينا المؤنه، بكره رمضان خلاص كفينا المؤنه. انما لا يجوز لك ان تصوم مع ليبيا، ولا يجوز لك ان تصوم مع السعوديه، ولا يجوز لك ان تصوم مع العراق ومع اي دوله اخرى، دوله اسلاميه اخرى. لكل بلد رؤيه، والاصل ان نجتهد جميعا في صيام في هلال واحده برؤيه واحده. لكن الشرع اقر ان لكل بلد رؤيه. حديث صحيح مسلم أن قريب المولى بن عباس أرسلته من فضل بابا الحارث رضي الله عنه إلى معاوية رضي الله عنه في الشام في حاجة له. قال: فقدمت الشام فقضيت حاجته فاستهل هلال رمضان، يعني دخل عليه هلال رمضان. والرحلة من مكة من المدينة للشام ذهابا وإيابا تستغرق شهر تقريبا. قال: فقدمت المدينة في آخر رمضان فسألني ابن عباس: متى رأيتم الهلال؟ الهلال هلال رمضان هذا عليكم انت في الشام، شفتوا امتى؟ قال: ليلة الجمعة، يعني الخميس بالليل. فقال ابن عباس له: أنت رأيته؟ قال: نعم. رآه معاوية وصام وأمر الناس بالصيام. فقال ابن عباس رضي الله عنهما: لكننا رأيناه ليلة السبت. يبقى فرق ايه؟ يوم، ودي المدينة ودي دمشق، فرق يوم. فقال قريب مولى ابن عباس: ألا تكتفي برؤية معاوية وهو أمير المؤمنين؟ قال: لا، هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غمي عليكم فاقتلوا له، في لفظ فأتمموا عدة شعبان 30 يوم. هذا السؤال. السؤال الثاني: حكم صيام رمضان. هو يعني انتوا عندكم ما شاء الله مشايخ ان شاء الله، يعني اسم مش عايز الاجابه اللي بتاع سنه اولى ابتدائي وثانيه ابتدائي، يعني حسسونا ان ايه شغل المشايخ جه بفايده، بالذات في الفقه والعقيده، يصحح الاسلام ويصحح الايمان. اتفضل قل بس كده، مش عايز مشايخ. فرض عين على الطاعه الاسلام. اجابه ناقصه، ما فيش الا انت تقول الان. فرض على كل مسلم بهذا ما هي دي الاجابه. اخوكم محمد يعني احسبه من طلاب علم المجدين في هذا، ما شاء الله ما شاء الله. فرض عين تاخده كل يوم، فرض عين. طب انت مش هتدي له جايزه ليه؟ ما هو ده كل اسبوع صيدني، كل اسبوع صيدني، صلى الله يبارك فيه. فرض عين على كل مسلم بالغ عاقل صحيح مقيم خالي من الاعذار الشرعيه. اذا كنت فرض على كل مسلم يبقى فرض على الوالده وعلى الفلان وعلى الحائط. انما لابد من هذا التفصيل: فرض عين على كل مسلم بالغ، لانه مش فرض على الصغير، عاقل، مش فرض على المجنون او الخارف.
صحيح مش فرض على المريض، مقيم مش فرض على المسافر، خالي من الأعذار الشرعية مش فرض على الحائض ولا النفساء. صح ولا لا؟ السؤال الثالث، محدش عايز ياخد وصفه. السؤال الثالث جاي ان شاء الله. السؤال الثالث، شروط صحة الصيام. من نفس اللي احنا قلناه اللي هو حكم. الشرط الأول الإسلام، فلا يقبل من كافر وإن صام. الدليل قول يا مصطفى. ماشي، بس ده دليل استدلال بعيد شويه، عايز دليل صحيح صريح. فلا يقبل منه، هو مش صريح قوي بس ماشي اتفضل. ها، وما منعهم ان تقبل صدقاتهم الا انهم كفروا بالله. يبقى الاسلام شرط. الشرط الثاني الصحه. الصحه تضاد المرض. المرض قسمان 3 أنواع، خلي بالك من دي، لأن عندك أب، عندك أم، زوجة، مريض. المرض قسمان 3 أنواع. القسم الأول مرض يرجى الشفاء منه، ولما قالوا يرجى بره، يعني إنسان صغير جات له حمى، كورونا، أي حاجة، أفطر 5 أيام 6 أيام، ماذا عليه؟ الكفارة فقط؟ الإطعام فقط؟ الكفارة والإطعام ليس عليه شيء، اختار. معقول ده احنا بنصوم بقالنا 40 سنة. قول يا رب. يقضيهم. أحسنت يا شيخ مصطفى، جايزة ربك تعال. أحسنت. ليه يقضيهم؟ لأنه المرض بالنسبة له عارض، هو كان صحيح، لكن هذا المرض يرجى الشفاء منه، يرجى بر، وربنا شفاه 5 6 أيام يقضيهم. يبقى هذا القسم الأول. القسم الثاني مرض لا يرجى بره، وديناه للدكتور قال خلاص المرض ده سرطان عياذا بالله، سكر، فشل كلوي، غسيل، في ناس كده، والمرض لا يكتب عليه عنوان للكبار فقط، لا والله وبالله. كنت بشرح احكام الصيام في بلد قرب منكم، جاءني غلام وجهه اصفر شاحب اللون، انا اعرفه، كان بيصوم، فبيسالني يقول هل غسيل الدم يفطر؟ هو بيصوم. الولد هذا اظن منذ رمض اصفاره وهو مبتلى بغسيل الدم، دمه بيغسل. عنده كم سنه؟ عنده 12 13 سنه وبيصوم، لكن الطبيب قال له لا تصوم لان الغسيل بيفطر. هذا لان الطبيب لا يعرف احكام الصيام او لم يدرس مسائل الاختلاف زي ما انت هتعرفها ان شاء الله. فالمرض لم يكتب في عنوانه للكبار فقط، الكبير والصغير. فالمرض الذي لا يرجى برؤه اختر، يفطر ويطعم، أم يفطر ويقضي، أم لا يفطر وجب عليه الصيام حتى لو مات، أم يفدي ولا ما عليه؟ تفضل. يطعم يفطر ويحسن، يفطر ويطعم. بسم الله. ليه؟ لأنه لا يطيق الصوم أصلا، وهذا المرض مرض لا يرجى بره، فيفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا قياسا عليه الرجل الكبير. نعم. كلا يستطيع أن يطعم. سؤال جميل. يقول ماذا لو كان فقيرا لا يستطيع أن يطعم؟ نلزمه؟ نقول لا اسرق ويطعم؟ لا، ندفع له من بيت مال المسلمين لكي يطعم. نقول لا، إن كان فقيرا فهو معوز من أهل الاحتياج، من أهل الزكاة، فهذا لا يطعم إلا إذا تصدق عليه فأصبح واجدا. فإن كان واجدا فليطعم، فإن كانت الأخرى فلا. نعم، الأسئلة تبقى بعد. يطلق أهل بيته عليه، يعني إن كان أهل بيته أصلا جاي في الجماعة. طيب، يبقى شرط من شروط صحة الصيام الصحة. يبقى المرض قسمان، مرض يرجى بره، مرض لا يرجى بره. الأنواع 3: مرض خفيف لا يشق عليه إنصار، مرض يشق عليه إنصار، مرض يودي به إلى الهلاك إنصار. مثال النوع الأول الصداع، عنده جرح في كف يده اليمنى واليسرى،
فهذا لا يشق عليه، فهذا الصيام في حقه أولى أن هذا المرض لا يعتبر أصلا. النوع الثاني مرض يشق عليه، فإن صام صح صوم. النوع الثالث يؤدي به إلى الهلاك. عندها جلطة والدكتور قال لو ما أخذتش الدواء في ميعاد الدم هيتجلط وهتموت. فقلنا للدكتور طيب ممكن نأخر الحقنة بدل كل 6 ساعات نخليها كل 12 ساعة أو كل 14 ساعة عشان الصيام. الدكتور يقول لا تموت، والدكتور مؤتمن. فالأم بتقول أنا هصوم، يقول لا ما ينفعش لازم تفطر. الدكتور قالت لي يا أخي سيبها لله، يعني أنا بنفسي من الدور السابع أقول سيبها لله، يعني أنا أشرب سم أقول سيبها لله، ما هي لله أصلا. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. النبي عليه الصلاة والسلام دخل مكة في رمضان مفطرا صلى الله عليه وسلم، وهذا رسول الله ومن هو يا افطري. يقول لك لا أنا هصوم اللي يحصل يحصل. فلو ماتت هل عليها وزر؟ وزرها إيه؟ قتل النفس. فوجب عليها الفطر والصيام في حقها حرام. ليه؟ لأن الإسلام جاء ليحافظ على مقاصده الخمسة، مقاصد شرع الإسلام الخمسة، من الحفاظ على النفس. يبقى الشرط الثاني من شروط صحة الصوم الصحة. الشرط الثالث البلوغ. قال عليه الصلاة والسلام رفع القلم عن الصغير حتى يحتلم. علامة البلوغ إما إنبات الشعر حول القبل، شعر العانة، أو الاحتلام. وفي الجارية إذا حاضت. وخلي بالك كأب أو كجد البنت بتحيض وبتتكسف، تبلغ وبتتكسف، فربما بلغت وبتاكل وبتشرب صغيرة، تبقى بلغت وأصبحت من أهل التكليف، والأم لا تتابع. ليه؟ ما الأم طول النهار في المطبخ والأب طول النهار في التلفزيون، إلا من رحم الله. بنتابع حتى يجي الفطار، حط الفطار، دخلنا على المعلفة، بعد كده نيجي نصلي، بقى قابلنا لو عرفنا نصلي. وبعدين لما الأخ الشيخ يصلي بجزء لك كتير طولت، الله المستعان، مش فاضي، لا يتابع البنت، يتابع. الشرط الرابع ولا الخامس؟ الرابع من شروط صحة الصيام العقل. العاقل يعني المجنون رفع عنه القلم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم رفع القلم عن المجنون حتى يفيق. طب انا اسال رجل كبير خالف دخل عليه رمضان اللي هو سيدي وسيدك مثلا، بنقول ايه كبر وخلف، دخل عليه رمضان وهو لا يستطيع الصوم، ماذا عليه؟ نأمره بالصوم وجوبا ولا نأمره بالفطر وعليه الكفارة أم القضاء أم الفدية أم الكفارة والقضاء؟ اختار. قضاء الكفارة يصوم بلاش انت يا محمد، بلاش يا مصطفى، مين كمان؟ احنا اللي يجاوب أهل هلا بس، أهل كفر الشيخ هلا. نعم يفطر وياه ويكفر، يفطر ويطعم، يفطر ويكفر. لا أهل هلا ما يكفرش. يفطر ولا يكفر. ليه؟ ولا يكفر. أحسان تبارك الله فيك، رضي الله عنك وعن والديك، جزاك الله خير. أحسان الإجابة صحيحة. يا إخواننا أنا قلت رجل خارف يعني ذهب مناط تكليفه، يعني ذهب العقل، يعني بيخلف، ما عادش من أهل التكليف، لأن مناط التكليف الايه؟ العقل. مش قلنا صورة فرض عين على كل مسلم بالغ عاقل، وهذا خالف مش عاقل. فهو فرق بين الخالف والكبير الطاعن في السن الذي يعقل. يعني جدتي وجدتي 95 سنة لا تطيق الصوم، ماذا تفعل؟ تفطر وتقضي، تفطر وتطعم، تفطر وعليها الفدية، تفطر وعليها الإطعام والقضاء. اختار. قل تفطر وتطعم. ما شاء الله. لا تطعم، ما شاء الله، تفطر وتطعم. ازاي؟ قال تعالى وعلى الذين، لا ما فيش لا تحريف في القرآن. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين مساكين، يطيقونه لكن يشق عليهم الصيام جدا. والصيام مر بمراحل، هذه المرحلة الثانية. وهذه الآية نسخت بالآية التي بعدها فمن شهد منكم الشهر فليصوم. قال ابن عباس هي ليست منسوخة، هي في حق الرجل الكبير والمرأة العجوز لا يطيقان الصوم، يفطران ويطعمان عن كل يوم مسكينا.
قال أنس: وقد ضعف أنس عاما فأطعم 30 مسكينا. سيدنا أنس عمر يعني 100 وشوية، 103 سنة. سيدنا أنس بن مالك 103 سنة رضي الله عنه. ففي سنة ما قدرش يصوم فجاب 30 مسكين وأطعمه دفعة واحدة يجوز. تطعم مسكينا 30 يوما يجوز. تدفع له طعام 30 مسكينا يجوز. كل هذا جائز. طعاما نيئا جاز وهذا الأفضل. طعاما مطهوا تدعوه يطعم معك فهذا لا حرج فيه. تطعم مساكين دفعة، كل هذا الأمر فيه واسع. حد الإطعام نصف صاع، نصف صاع من أرز، نصف صاع قمح، نصف صاع من قوت البلد، كيلو ونص رز تقريبا. يعني الشهر 45 كيلو. يعني ست مش قادرة تصوم نعمل ايه؟ 45 كيلو رز تعطوني فقير واحد. قايل لك ماشي، اثنين تطعمهم 15 مرة كل واحد، جاز ذلك. الأمر في هذا واسع. طعاما نيئا يجوز، طعاما مطهوا هذا أيضا يجوز، لا حرج فيه. يبقى الشرط الخامس من شروط صحة الصيام الإقامة. مسلم بالغ عاقل صحيح مقيم. الإقامة ضدها السفر. فلو سافر الإنسان جاز له أن يأخذ الرخصة. طب حد السفر 4 برد، 3 فراسخ، 3 أميال، لا حد له. اختار 3 أميال، 3 فراسخ. نعم 4 برد اللي هو 84 كيلو ونص، يعني 85 كيلو. 85 كيلو. لا هو الشيخ مصطفى خلص، احنا قلنا مش عايزين مشايخ. احسن. بصوا يا اخواني، اختلف العلماء في هذه المسألة على أقوال 9. الراجح منها ما قاله شيخ الإسلام تيمية هو ترجيح جيد طيب يجمع بين الأقوال كلها، وهو أن الأمر يرجع فيه إلى العرف. فما تعارف الناس عليه أنه سفر فهو سفر. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم سافر كثيرا وأخذ بالرخصة على حدود كثيرة. مثال قال أنس رضي الله عنه حديث صحيح مسلم: ما خرج النبي صلى الله عليه وسلم مسيرة 3 أميال إلا قصر الصلاة. يعني أخذ الرخصة. الميل 1600 متر، يعني كيلو ونصف تقريبا، يعني 5-6 كيلو تقريبا أخذ النبي بالرخصة. قال أنس كما في الصحيحين: صليت الظهر مع رسول الله بالمدينة 4 والعصر في ذي الحليفة 2 ركعتين. حد هنا اعتمر أو حج؟ في حد من العادين اعتمر أو حج؟ بصوا يا اخوان، ما بين مسجد النبي وما بين ذي الحليفة حوالي 5 دقائق 10 دقائق، مسافة بسيطة، حوالي مثلا 10 كيلو. فكان النبي يأخذ بالرخصة في هذه المسافة. وعلى 4 برد، وهذا قول ابن عباس وابن عمر وهذا قول الجمهور. والراجح ما تعارف الناس عليه في عرفهم أنه سفر فالأمر إليهم. يعني ممكن إنسان يمشي 12 كيلو في بلده نقول عليه مسافر 12 كيلو، كما راح فلك الكعب. ممكن إنسان يمشي 90 كيلو ويبقى في بلده، من مكة الحلوان وهو في بلده. أقول له رايح فين؟ أخطف رجلي بس لحد المنج رايح جاي وهو في بلده. لكن إذا تعارف الناس على مسافة معينة أنها سفر جاز له أن يأخذ بالرخص. سمعت واحد يقول أنا أخطف رجلي لحد أمريكا وارجع؟ لا. سمعت واحد يقول أنا مسافر لحد صهرات وراجع؟ مسافر؟ هذا يضرب بالنعم. إذا لعل قائل يقول لعلك يا شيخ تقصد الرفاهية. لا اعتبار لحد الرفاهية في السفر. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم عرف السفر فقال: السفر قطعة من العذاب. السفر عموما، الألف واللام للعهد. السفر عموما قطعة من العذاب. ثم من قال السفر في أيام رسول الله فيه مشقة والسفر الآن ليس فيه مشقة، أقول هذا الكلام فيه نظر. لأن السفر في كل أوان وفي كل مكان فيه المشقة بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم اختلاف المسافرين في التحمل وعدم التحمل متباين. والركب المسافر الرفاهية فيه متنوعة. مثال: وسائل المواصلات على عهد رسول الله إيه؟ جمل عليه هودج. الهودج ده أوضة نوم وتكييف وشباك وأكل وشرب. جمل بلا هودج، حصان، بغي، جحش، حمار، راجل يعني ايه؟ وهذه في الناس في الحاج ياتوك رجال. كل دول قافلة رسول الله صلى الله عليه وسلم، صح ولا لا؟ قافلة. القافلة فيها راجل غني، جمل حاطط فيها هودج ومعاه الأكل والشرب ومراته.
ولحد 70 سنة بس شفت بعيني ناس هكذا بيسافر بالجمل عليه هودج، هو والست بتاعته في الهودج فين؟ ورايحين يحجوا. وفي جمل بلا هودج، وفي بخت، البخت اللي هو الجمل ذا السنامين قاعد بين السنامين كده ورايح، وفي حصار. هل الذي يركب الجحش أو البغي في نفس القافلة مع رسول الله سواء بسواء مع الذي يسافر على جمل فيه هودج؟ ها؟ ردوا. طيب كلاهما مسافر ولا لا؟ لما كان النبي ينزل يصلي بهم ويفطر وكانوا يفطرون صلى الله عليه وسلم، هل قال اللي على بغل هو اللي ياخد بالنص واللي على هودج ما ياخدش بالنص عشان رفاهية؟ ردوا. لا، لم يقل ذلك صلى الله عليه وسلم. كلام جميل. إذا اعتبار الرفاهية بدونها في حد الأخذ بالرخصة لا اعتبار له. ثم تعالى وسائل المواصلات عندنا أصلا فرق بين الفرق والفرق. كيف يعني؟ هل يستوي المسافر مع رسول الله الراجل مع المسافر مع رسول الله بهودج؟ هل يستويان في الرخصة؟ يستويان. نعم يستويان. نعم، كلاهما يفطر وكلاهما يصلي قصر، لأن كلاهما في عرف الناس إنه إيه؟ مسافر. كذلك الآن ما حدش يقول لك يا عم الشيخ احنا بنسافر في الطيارة ساعتين وطيارة مكيفة وعربية مكيفة والأتوبيس مكيف. السفر أصلا قطعة من العالم. يعني السفر بطائرة سفر، في سفينة سفر، في أتوبيس حافلة سفر، سافر في سيارة، هذا كله سفر. إذا اعتبار الرفاهية في السفر خطأ، وتحديد مسافة أيضا هذا خطأ، لإعمالها في بلد واحد بلده أكثر من 90 كيلو مش 85. وإذا سافر وانطلق من بيته إلى زيارة أحد أقاربه في نفس البلد ولم ينقطع البنيان وليس في عرفهم أنه سفر، نلزمه أن يفطر في محلته، هذا مخالف. إذا الشرط الأخير أو الشرط قبل الأخير من شروط صحة الصيام الإقامة. قال أنس رضي الله عنه كنا نسافر مع رسول الله، منا الصائم ومنا المفطر، فلا ينكر المفطر على الصائم ولا الصائم على المفطر. سؤال: هل لو تحمل المكلف وصام في السفر صح صيامه ولا لا؟ مع الدليل. لا يصح. ليه الدليل؟ جميل. قال من صام في السفر صيامه لا يصح ووجب عليه الإعادة، وهذا قول ابن عباس وأبي هريرة وابن عمر، لكنه قول مرجوح. في آية وأن تصوموا القول الراجح وقول جماهير العلماء أن المسافر إذا تحمل وصام صح صومه ولا كراهة في ذلك. منافي بهذا القول قول ابن عباس وابن هريرة وابن عمر. لماذا؟ لاعتبارات الأدلة: وأن تصوموا خير لكم فمن شهد منكم الشهر فليصوم، ولحديث حمزة الأسلمي وكان كثير الصوم عن عائشة رضي الله عنها في الصحيحين، قال حمزة: يا رسول الله أصوم في السفر؟ قال: إن شئت فصوم وإن شئت فأفطر. في حديث أبي سعيد الخدري: كنا نسافر مع رسول الله فمنا الصوام ومنا المفطرون، لا يمكن الصوم على المفطر والمفطر على الصائم. ولحديث ابن أبي أوفى في الصحيحين: كنا في سفر مع رسول الله فليس منا الصائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان من ابن أبي رواحة أو ابن رواحة عبد الله بن رواحة. إذا الراجح أن الصيام في السفر يجوز لمن يطيقه، أما من لا يطيقه يبقى نعمل قول الأخ لقول النبي عليه الصلاة والسلام: لأقوام من أفطر وصام أولئك العصاة. وهذا في حق من شق عليه السفر وشق عليه الصوم في السفر مشقة شديدة حتى أشفى على الهلاك، لقوله عليه الصلاة والسلام: ليس من البر الصوم في السفر، والحديث في الصحيحين: ليس من البر الصوم في السفر، فإن تحمل وصام صح صومه ولا حرج في هذا. السؤال الثالث من الأسئلة الخمسة: اذكر مفسدات الصيام. بلاش يا مصطفى، اللي مش أهل هذا خلاص الجواز كلها. اذكر مفسدات الصيام. يا مصطفى اذكر مفسدات الصيام ولا أستثني أحد، السؤال للكل حتى المشايخ. بس كلهم مش كلهم، يبقى هنساعد غيرك هيبني على مسابق وهياخد الجائزة. عايزين مفسدات الصيام كلها، مش عايزين الدليل، مفسدات بس. ولا يا شيخ مصطفى؟ واحد. اثنين. الابتداء عن الدين. الابتداء. الشيخ مصطفى وقف. مش عايز مصطفى. الابتداء يا شيخ.
قولهم كلهم. الابتداء من الوقت ماشي قولهم كلهم. ها هو الاكل والشرب. الاكل والشرب. هو ده في الاسلام. ها واللي هو عطوش مثلا نزيف. حد يقبل الصوم. أنا يا شيخ. انت يا شيخ قول يا حبيبي. الأكل والشرب. اكل وشرب عندك. النكاح. النكاح اللي هو الدخول يعني، ده ممكن تتجوز في رمضان عادي مش مشكله. الحيض والنفاس. الحيض والنفاس. والمرأة اللي هي والد. الامر ماشي، والمرأة نفس ماشي. ايه كمان؟ وليد ده ايه كمان؟ ها اسمك ايه؟ محمد. انت خدت جايزه يا محمد؟ ما شاء الله. خد جزاك الله خير. لا يا اخوانا عايزين حد يقول مفسدات مره واحده كده كلهم. قول يا مصطفى. المرتد والحيض والنفاس. لا انت تقول مع الدليل يا مصطفى. والكي عام. انت تقول مع الدليل. تعال هنا. طب قول يا شيخ مصطفى. ها الكي عمدا. القيء عمدا. واحد القيء عمدا دليله قال عليه الصلاه والسلام من ذرعه القيء فلا حرج عليه او فلا قضاء عليه ومن استقاء فليقضي. خرج ابو داود عن هريره وفيه نظر وعلى فرض من صححه والراجح صحه الحديث. فمن استقاء عمدا بنظر او بتمن او بشم رائحه او باي وسيله من الوسائل المعروفه افسد صومه. اما المراه الحامل التي ذرعها القيء فصومها صحيح. نعم. ايه تاني؟ الأكل والشرب عمدا لقول الله تعالى كلوا واشربوا حتى تفيد الغاية. إذا فمن أكل وشرب مخطئا مثاله إنسان نائم قبل المغرب، نام بعد العصر فاستيقظ فزعا فنظر في الساعة فوجدها الساعة 6:00 فقال لك بس المغرب ابدا، التوقيت الصفر هينتهي العمل ده يوم الخميس اللي جاي. فالمغرب ابدا الساعة كام؟ 7. لا ليه هو بيدن كام المغرب دلوقتي؟ بيدن كام؟ بيدن 7. هيدن 7. كلام جميل. بص في الساعة لقاها 8 قال لك بس يبقى المغرب يبدأ. فأكل وشرب ثم سمع أذان المغرب. اختر من 4. 1 أفسد صومه وجب الإمساك بقية اليوم وعليه القضاء. صح صومه ولا حرج في ذلك وعليه القضاء احتياطا. عليه الفدية، عليه الكفارة، لا شيء عليه. اختار من ال5. واحد. هم 3 جوائز بس. واحد. انت جاوبت قبل كده. قل ليه؟ هو صح صومه فعلا بس ليه؟ عشان هو مش عارف مثلا اللي هو مثلا زي ما انت قلت تمام صح بص بالساعه ما اعرفش يعني اخطا، يعني مش متعمد. احسن. لان افساد الصوم مرهون بالتعمد. قال الله تعالى لا يؤاخذكم لا أعوذ بالله من الشيطان ليس عليكم جناح فيما ولكن ما تعمدت. وقال تعالى ربنا لا تؤاخذنا إن قال تعالى في صحيح مسلم قد فعلت. وعندك حديث عدي بن حاتم الطائي لما نزل قول الله تعالى كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود ما نزلتش كلمة من الفجر. قال فعمدت إلى عقلين حبلين واحد أبيض وواحد أسود قد جعلت أنظر فيهما لا يتبين لي ياكل. ما كانش لسه يعرف من الفجر فيبص في الحبلين لسه ما لحد ما طلعت الشمس. فذهب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال إن وسادك إذا عريض ذلك سواد الليل وبيض. هل أمره النبي بإعادة الفطر بإعادة الصوت؟ إنما سكت عنه. وحديث الصحيحين عن أسماء رضي الله عنها قالت أفطرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم غيم ثم طلعت الشمس. نفس الحال مستنيين المغرب مستنيين الشمس تغرب في غيامة أو غياية حالت بينهم وبين رؤية الشمس فظنوا أن الشمس قد غربت فأكلوا. فلما أكلوا طلعت الشمس. هل أمروا بالقضاء؟ لم يحفظ أنهم أمروا بالقضاء. الجمهور قالوا أفسد صومه عليه إمساك بقية اليوم تعظيما ووجب عليه قضاء اليوم وهذا مرجوح وراجح إن شاء الله عز وجل أنه صح صومه. من العلماء من فرق قالوا الأصل في النهار الإمساك والأصل في الليل الفطر. يعني لو الغلطة دي حصلت بالليل لا حرج عليه، حصلت بالنهار وجب عليه القضاء احتياطا يقضي حتى يخرج من هذا الخلاف. يعني لو كان نايم صحي بص في الساعة لقى الساعة كام؟ 4. الفجر جدا كام؟ 4. الفجر جدا كام دلوقتي؟ يعني بتوقيت رمضان هيبدا كام؟
هو بص كده لقاها 2. لقاها ايه؟ 2. قال لك لسه. فكان وشرب. لا عفوا، بص كده لقاها 4. المهم كان وشرب، بعد ما كان وشرب مستني، وبعدين اتوضى وصلى 2 شافوا واحده وتر، ومستني الفجر يبدا مش عايز يبدا، الفجر يبدا مش عايز يبدا. قاعد يلعب، بص كده لقى ساعته واقفه. لا الساعه ايه؟ واقفه. هنا افسد صومه ولا لا حرج عليه؟ لانه لم ياكل ويشرب متعمدا، انما مخطئا. قل يا مصطفى اكمل بقيه مفسدات الصيام. بعد زكاه القيء لكن شرب عمدا. ها؟ الردة. نعم. الدليل لأن أشركت لا حضرنا عمله. طيب لو ارتد بسب دين أو سب رب أو سب نبي ثم ماذا عليه؟ ثم عاد للإسلام. صوم أفضل لأن ده برضه كفر، سب الدين كفر أصلا. اعتبر فيها اعتد فلما يتنسل رجع للنية. نعم. رجع للنية. نيته يا شيخ ده كفر. هو رجع للنية كان مخطئ أصلا ولا يجهل. قصدك التفريق في تكفير ساب الدين. احنا ما قلناش لساب الدين، احنا بنتكلم على حكم الفعل. الفاعل التعيين مالناش دعوه بيه دلوقتي، مالناش دعوه بالتعيين الان. التعيين اللي هو زيد بن عمرو فلان الفلاني مالناش دعوه بيه، بنتكلم على الرد. لا على حاجة يكون رجع الإسلام مرة. طيب لو قلنا بكفره يمسك بقيه اليوم تعظيما، لو عاد للاسلام في نفس اليوم يمسك بقيه اليوم تعظيما وعليه الايه؟ القضاء. يلا بقيه مفسدات الصوم. الحيض والنفاس. الدليل حديث عائشة أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم؟ حديث حسين الخدري في صحيح مسلم. نعم. إيه كمان؟ اللي هو الجماع. النكاح يجوز في رمضان يا إخوان. يجوز النكاح في رمضان. النكاح محرم في الحج فقط، إنما في رمضان يجوز النكاح. يعني الزوجة نعم. النكاح الله عز وجل حيي يكلم بمشاء. يا اخوانا النكاح والوطء والزواج على حسب السياق. والله مبروك. انكحوهن باذن اهلهن. يعني ايه هنا؟ يعني العقد. ولا الواحد يستاذن حماه كل ما يحب يجمع مراته. ها؟ والنبي صلى الله عليه وسلم قال نكحتها، هنا جاءت بلفظ الوطء وبينها لفظ اخر بسكون الكاف وحذف الحاء، لفظ صحيح في البخاري، لكن الناس استعملوا هذا اللفظ في نسأل الله السلامة. فالمعني ان عقد الزواج هذا لا حرج فيه في رمضان، خلاص. حال الصيام لا حرج فيه، انما الوطء اسمه الجماع، خلاص. المفسدات التي ذكرناها توجب القضاء فقط، انما الجماع وفقط هو الذي يوجب القضاء والكفارة على قول الجمهور. والراجح عند فريق من أهل العلم وهذا هو الصواب الكفارة فقط. والعمدة حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل قال يا رسول الله هلكت احترقت، عملت إيه؟ قال وقعت على امرأتي في نهار رمضان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم له هل تستطيع هل تجد رقبة تعتقها؟ قال لا. هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. أخذت جائزة؟ قال هل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ قال لا. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم حتى أتي بعرق أو مكتل فيه تمر، العرق المكتل زنبيل. قال أين المحترق؟ أين السائل؟ هذا رسول. قال خذ هذا أطعمه عنك. قال على أفقر مني السؤال بتاعك. فما بين لابتيها أهل بيت أفقر منه قال أطعمه إيه؟ أهلك. فهذا يجوز، إنما هذا فقط هو الذي يوجب القضاء، يوجب الكفارة دون القضاء، لأن القضاء اعتمد بعض أهل العلم على لفظة لا تثبت وفيها وقت يوما مكانه. هنا النبي صلى الله عليه وسلم لم يقل لفظ يوم مكانه، لفظة لا تثبت، يبقى القضاء فقط، يبقى الكفارة المخلطة فقط، إنما القضاء لا. إنما إفساد الصوم على القضاء، لسه كمان مفسد من المفسدات. قول يا مصطفى لسه إنزال المني بشهوة يقظة على وجه الصحة، دي كلها قيود مهمة. إنزال المني يقظة يعني مش احتلام بليل. عارف الاحتلام بليل أو بنهار؟
كلام جميل. لو احتلم الرجل أو المرأة نهارا أفسد صومه ولا لا حرج عليه؟ لا حرج عليه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم رفع القلم عن. عشان كده قلنا إنزال المني بشهوة يقظة. هنا قيد بشهوة. اشمعنى؟ لأنه ربما ينزل المني بغير شهوة على وجه المرء. أحسنت، بارك الله فيكم، كلام سليم. طب من أنزل المني بشهوة في نهار رمضان وهو صائم ماذا عليه؟ فسد صومه، عليه الكفارة المغلظة، عتق رقبة وإطعام 60 مسكين ولا إيه؟ هو بيمشي على الآية. لا انزال القضاء فقط. القضاء فقط. انزال المني ليس معناه الجماع، فهو أفسده بإنزاله. إنما المذي لا، الودي لا، المني فقط ماشي. المباشرة التي تؤدي إليه يبقى عليه القضاء فقط، يبقى دي اسمها الايه؟ المفسدات. المرأة الحامل والمرضع فيها 5 أقوال، منهم من قال تفطر وتقضي، منهم من قال تفطر وتطعم، منهم من قال يجمع القضاء والإطعام على الحامل دون المرضع، منهم من قال لا حرج عليها ولا شيء عليها للضرب بأدلة هذا ابن حزم، ومنهم من قال تفطر ويطعم ولي أمر الجنين إن خافت على ولدها، وتقضي هي، وتفطر وتقضي هي إن خافت على نفسها. الراجح تفطر وتطعم عن كل يوم مسكين. هذه فتوى ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهما، ولا يعناهما مخالف. فالحامل لا تقضي، فالحامل أو المرضع إن شق عليها الصوم تفطر. دخل ابن عمر على بنت إنه كانت تحت رجل من قريش شق عليها الصوم، فأمرها بالفطر وأن تطعم مكانها كل يوم مسكينة. قال ابن عباس إن الله وضع الصيام على الحامل والمرضع. إذا تفطر المرأة وتطعم، إن أرادت أن تقضي خروجا من الخلاف فلا حرج، لكن الفتوى والأمر الراجح إن شاء الله أنها تفطر وتطعم. آخر سؤال كده ذكرنا المفسدات. المباحات. السواك مباح في رمضان، بل يندب في رمضان دون باقي الشهور كمان. ليه؟ لتغير رائحة الفم، والسواك مطهر. السادة الشافعية فرقوا بين الزوال قبل الزوال بعد الزوال، والظاهر لا. الظاهر لا، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال له لا حرف امتناع، لا أشق على أمتنا مرضوب بالسواك عند كل صلاة، ولم نفرق في السر وغيره، عند كل وضوء. المضمضة والاستنشاق واجبتان في الغسل والوضوء. في الصيام بعض الناس يبل إصبعه ويمسح شفتيه وأسنانه ولا يتمضمض، لماذا؟ كان صائم. لا، المضمضة والاستنشاق لكن دون المبالغة. نهي عن المبالغة كما في حديث لقيط بن صبرة، وبالغ في الاستنشاق ما لم تكن صائم. المباحات ايه كمان؟ القبلة للصائم. قال ابن حزم والقبلة سنة من السنن وقربة من القرب. القبلة للصائم في نهار رمضان سنة من السنن وقربة من القرب، وقوفا عند فتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعملا بسنة رسول الله، وهذا في مبالغة. وقالت عائشة رضي الله عنها كان النبي يقبل ويباشر وهو كان أملككم لإربه لحاجته صلى الله عليه وسلم. فيظهر من هذا أن القبلة حرج فيها إذا كان الإنسان يملك نفسه. دخل عمرو بن سلمة بن أبي سلمة على رسول الله، وكانت أم سلمة تحت رسول الله، فقال يا رسول الله أيقبل الصائم؟ فقال النبي له سل هذه، اللي هي مين؟ اللي هي أمه، يعني يسأل أمه رضي الله عنها، أم المسلمين. ليه؟ يعني أمك أعرف الناس بهذا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وهو صائم. طيب، قال عمر يا رسول الله، يعني أنت رسول الله غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم قال ما إني أخشاكم لله وأتقاكم له.
وقال عمر يا رسول الله أتيت أمرا عظيما. قال النبي له ومالك؟ قال هششت يوما تباسطت مع امرأتي فقبلت وأنا صائم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام أرأيت لو تمضمضت؟ الإنسان وهو صائم مش بيتمضمض؟ يجوز ذلك، مش مشكلة للتبرد للوضوء لتبريد الحلق حتى لو وجد أثر الماء بشرط أن يدخل إلى جوفه. أرأيت لو تمضمضت؟ قال إذا لا يضر. قال النبي صلى الله عليه وسلم ففيما إذا؟ بس أنا خلصان. أما حديث كان النبي يقبل عائشة ويمص لسانه هذا لا يصح، ليس صحيحا، لأن المص من مقتضياته بل أحيانا، وإن كان في هذا الكلام فيه نظر. الشاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم، وكان يباشر، والمباشر التقاء البشرتين بضم وتفخيذ وما شابه. وكان سعيد بن مسيب أظن رضي الله عنه يطعن في عجيزة امرأته وهو صائم، وكان يفرق قبلها وهو صائم بشرط أن يملك نفسه، ولا فرق بين الصغير والكبير، فربما كان كبير كثير الشرف وربما كان صغير لا شرف له، فالقضية ليست مضطردة. وابن حزم أجاب على من فرق فقال هذه عائشة كانت شابة والنبي صلى الله عليه وسلم يقبلها، فعلم بهذا أنه لا فرق بين الصغير والكبير. إنما لو كان الرجل يعلم من نفسه أنه لا يملك نفسه فلا يفعل. من المباحات الإبر، الحقن الشرجية وما يقطر في إحليله والأسترة والمنظار، والحقن ما لم تكن للتغذية، وإن كانت للتغذية أصلا ففيها نظر، والأولى تركها لبعد الفطر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث القدسي قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي. يدع طعامه وشرابه وشهوته، في لفظ يدع شهوة طعامه وشهوة شرابه. فالطعام له شهوة، إنسان يشتهي جمبري فراح يشتري جمبري، فقال الراجل اطبخه فعمال يشب الله يشتهي، فشهوة الطعام ما زالت فيه، فلما يقعد ياكل ما شاء الله يربط عشان الفسفور ما يضربش، يشرب حاجه عمال ياكل، فيظل ياكل حتى تنكسر الشهوه، حتى تنكسر شهوه الطعام، فلما يشبع الجمبري قدامه. فهل حالته في هذه اللحظه كحالته قبل الشروع في الطعام؟ لماذا؟ ايه الفرق؟ لكثره الشهوه، فالطعام والشراب له شهوه. فبعض المالكيه قالوا البخور اللي يشم البخور يفطر. ليه؟ لأن البخور له جر، والجر ومادة يستقر في الجوف، هذا يفطر. القطرة، قطرة العين قال لك تفطر لأن يجد طعمها في الحلق، هذا كله ليس له شهوة، يعني أن يكسر هذا الفعل شهوة الطعام. الإنسان لما ياخذ حقنة لو عاش طول عمره على حقن، هل هذه الحقن تكسر شهوة طعامه وشرابه؟ إذا ليس طعاما البخور ولا الحقن ولا القطرات، قطرة الفم أو الأنف أو العين أو الأذن، الأنف والأذن والعين. أيضا من الأمور المباحة التي لا تفسد الصوم كمان، ذكروني الحجامة. البخاري روى معلقا بصيغة الجزم، بصيغة التمريض، أفطر الحاج والمحجوم. والبخاري لما علقه أشار إلى شهرته وضعفه، شهرته عند الناس وضعفه. حديث ابن عباس في السنن أفطر الحاج والمحجوم، فرد البخاري على هذا بالحديث المسند، حديث ابن عباس احتجم النبي وهو صائم، فقال أن بعض العلماء هذا حديث غلط، والصحيح احتجم النبي وهو محرم. فرد البخاري مرة أخرى الحديث الذي يليه في الباب احتجم النبي وهو صائم وهو محرم، دل هذا على صحة صيام من احتجم. طيب لو قلنا بثبوت حديث احتجم أفطر الحاج والمحجوم، طب الحاج يفطر ليه؟ أنت لا، لأنه هو عمل له ساعده في الإثم. طيب أنا مش عايز أقول ما شاء الله الصبي الشباب الصغار أسكتوا الكبار، طب مشكلة كبيرة. لماذا أفطر الحاج باشا؟ يعني بتوع هذا هيك يعلموا على كفر الشيخ ده محمد ومصطفى ولا شيخ محمد؟ لأنه ما وقع في بيت
الإثم ساعده وتعاونوا على الإثم. هما تعاونوا. وقعوا في مفترض الصيام غير تعاونوا على ماشي، ده بعيد عايز لأن الحاجم كان يمص الدم بفمه. ما اعرفش الحجامه. الحجامة يا إخواننا تشريط مكان المرض أو في الكاحل، أخدعينه الكاحل اللي بيسموه 51 طريقة للشفاء. قال عليه الصلاة والسلام: شفاء أمتي في 3: شرطة محجم، شربة عسل، دواء، أو كما قال ركية بنار، وأنهى أمتي عن الكي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فالحجامة تشريط بالموسى أو بالإبرة على مكان المرض لإخراج الدم الفاسد. ماشي الحال؟ هذا الحجامة. فالحجامة إخراج الدم بهذه الوسيلة فيها حديث أفطر الحاجم والمحجوم. قلنا المحجوم ماشي لأن الدم ينزل منه فيضعف، إنما الحاجم أفطر ليه؟ لأن الحاجم كان يخرج الدم بفمه فلا يسلم من نزول شيء من الفم في جوفه. فلما تقدمت وسائل الحجامة والحاجم أصبح يقوم بالحجامة بالماكينات والطرق الحديثة، فانتفت العلة والحكم يدور مع علته وجودا وعدما. فقيل لي أنس: أكنتم تكرهون الحجامة؟ قال: لا، إلا من أجل الضعف. وبعض الصحابة احتجم حال الصيام، والأولى ترك الحجامة إلى وقت الفطر تبرع بالدم. فمن عرف الإنسان، إذا عرف الإنسان من نفسه أنه يقوى على هذا جاز في صيامه، جاز هذا في صيامه. غسيل الدم، غسيل الكلى، كل هذا إن عرف الإنسان من نفسه أنه يقوى والصوم لا يشق عليه نعمل قوله تعالى: وأن تصوموا إيه؟ أما لو علم الإنسان من نفسه أو باستشارة الطبيب المأمون المؤتمن المسلم يعرف قدر الصيام أن هذا الأمر يشق عليه ويؤدي به إلى الهلاك، نعمل إيه؟ القول الأول في مسألة المرض أنه يحرم عليه الصوم لأنه يؤدي به إلى الهلاك. مستحبات الصوم ذكرناها. مكروهات الصوم، حد يعرف المكروهات؟ مكروهات الصيام، مكروهات الصيام ماشي. الآثام ماشي. إيه كمان؟ ماشي. الجماعة بتوع هذا هم اللي هياخدوا جاسم. بلع النخامة والنخاعة إذا فحشوا. النخامة والنخاعة، النخاعة فوق، النخامة من تحت، عارفينها؟ ماشي. بلغها إيه كمان؟ ولا مصطفى؟ المبالغة في المضمضة والاستنشاق. إيه كمان؟ المكروهات الإثم، السب والشتم والكلام ده. الطيب لا، ده حسن البصري كان يصبح دهينا مترجلا في الصيام. نعم. استخدام الأكل مثلا أو لا، هذا نهى النبي عنه لأنه أسرع في الإسكار. هذا مكروه من المكروهات. يعني ما تحطش التمر والزبيب في ماء في إناء واحد وينبذ. النبيذ حلال لا شيء فيه. كان النبي ينبذ له صباحا ويحتسيه مساء، وينبذ له مساء ويتناوله صباحا. النبيذ اللي هو الايه؟ هات التمر وحطه في الميه وسيبه، ماشي مش مشكله. انما تضع معه الزبيب هذا لا يجوز. قبل الشرب على طول. قبل الشرب. قبل الشرب يعني الزبيب بيتحط على الطبق قبل ما الواحد يشرب. لو اتحطوا مع بعض على طول ما تحطوا خشاف، بلاش ده. حطوا مكسرات تانية. انما واياك وجوزة الطيب، فجوزة الطيب خمر. بعض النساء بيشتري جوزة الطيب عشان بتحطها على الاكل تدي نفس كده. بعض اخواننا كان يقول كنت بكسرها وبحطها تحت لساني بتهديني شويه. هي خمر، مفيش فيها كلام تاني. جوزة الطيب خمر. طب يا شيخ احنا كنا خلاص كنت تاجر. عفى الله عن مسألة. نعم. جوزة الطيب مطحونة مطبوخة أي خمر. النسوان عارفينها انت لسه صغير. خلاص؟ آخر حاجة احنا كده خلصنا مش عارف في حاجة كمان ولا استنانا هاخد الأسئلة. خلصنا كده السؤال. من تذوق الطعام. بعض الناس يظن ان تذوق الطعام ومضغه للصبي مفسد. لا، ليس مفسدا. المرأة تطبخ وزوجها نكد
فحط التوابل جنب بعض، الفلفل الاسمر والملح والسكر ومش عارف جنب بعض ايه. فخدت معلقه سكر ظنا منها ان هي ملح، حطيتها في اللحم. وجاء الشيطان حتى طلق يا سكر، فضحت. طب تعمل ايه؟ تجيب ولد صغير لسه عنده سنه ونص، دوق كده هات حلو لها وحش ولها مش حاجه. طب لماذا العنب؟ تروح بقى تجيب فلانه تعالي بتاع، طب شو ليه؟ لا بأس أن يتذوق الطعام لحاجة ما لم يدخل جوفه. وكان الحسن البصري يمضغ الطعام للصبي ويخرجه من فيه ويضعه في فم الصبي بشرط أن يمجه. ايه الفرق بين الواقعة ديت والحاجب من المسلم؟ لا يأمن من دسوق الدم، لأن الحاجب يمص بكل قوة. ولا كثرة التكرار؟ لا، الحاجب الإنسان لما أنت عارف المص بالقوة عشان تخرج الدم تعمل إزاي؟ فلا تأمن من نزول شيء، إنما التذوق يكون إيه؟ بس صح ولا لا؟ إنما التذوق لا. أي نعم. في حاجة كمان ما ذكرناهاش. لا خلصنا دي. يجوز للصائم أن يغتسل ويتبرد ويتكيف، يقعد في التكييف مش مشكلة، وينزل في الأبزل حوض مية حمام سباحة ولا حرج في ذلك. الدليل في الصحيح عن عائشة رضي الله عنها بسنة قالت: أصبح النبي جنبا من أهله ثم اغتسل. ما معنى الكلام؟ إن الفجر أذن والنبي صلى الله عليه وسلم اغتسل بعد وقت الصيام. في هنا قيد مهم: أصبح النبي جنبا من أهله. جنب دي مفهوم صح يعني معروفة، يعني من أهله من غير احتلال. مش معنى ليه الكلمة دي؟ لا بلاش ما هو المعنى واضح جنب، انما ليه بتنفي من غير احتلال؟ كلمة من غير احتلال ليه؟ جواز جماع الزوج ممكن السؤال كده يا شيخ تاني؟ بس يا مصطفى جنبا من اهله وجب عليه الاستحمام، اما ممكن لا، لأن الاحتلال تلاعب الشيطان بالإنسان، والأنبياء عصبوا من هذا، فالأنبياء لا يحتلون. فهمت دي؟ كلام جميل. فيجوز الاغتسال ويجوز تأخير الغسل بعد الجماع إلى بعد الفجر بشرط أن يخفف الجنابة بالوضوء. في الصحيح عن عمر رضي الله عنه قال: يا رسول الله أينقض أحدنا وهو جنب؟ قال: نعم إذا توضأ. يعني هذا الوضوء لا يحب الصلاة لكن يخفف الجنابة. جامع ومفيش مية أو مكسل يستحب، فماذا يفعل؟ يتوضأ وينام. فإذا قام أو إذا أذن الفجر وقام ليصلي وجب عليه أن يغتسل، لكن يجوز للجنوب أن يمشي وذهاب إلى اليمن، يذهب إلى السوق يشتري حاجة. شاع بين الناس أن الجنوب بكل خطوة يخطوها 70,000 وزر و70,000 ملائكة تلعن والكلام. هذا كلام باطل. في الصحيحين أن أبا هريرة رضي الله عنه لقيه النبي صلى الله عليه وسلم في السوق فانخنس استخبى. سيدنا أبو هريرة مشي مع سيدنا النبي شوية وبعدين استخبى، فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم فلم يجد أبا هريرة. فأبو هريرة ذهب إلى رسول الله بعدها فقال النبي له: أين كنت؟ قال: يا رسول الله كنت جنبا فكرهت أن أجالسك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، المؤمن لا ينجس. ولم ينكر عليه النبي صلى الله عليه وسلم أنه يمشي في السوق. لذلك البخاري قال: باب الجنب يمشي في السوق، باب الجنب يأكل، باب الجنب يشرب. وهذا رسول الله أخر غسل الجنابة إلى ما بعد الفجر. فليس مكروها من مكروهات الصيام أن يغتسل،
الاكتحال بالبخور والحقنة والسواك وتذوق الطعام، كل هذا لا شيء فيه. من المستحبات تأخير السحور. وتعجيل تأخير السحور، حديث زيد بن ثابت: تصحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له التابعي: كم كان قدر بين الأذان والسحور؟ قال: 50 آية. 50 آية في كم دقيقة تقرأهم؟ 3 دقائق، ربع ساعة. ليه؟ نقشبندي شيخ عبد الله صمد 50 الصفحة 15 سطر، السطر 40 حرف، 600 حرف في دقيقتين، الصفحة في دقيقتين. أنا استعب على نفسي، إلا إذا كنت أنت بقى تقرأ زي الشيخ الحسن، يعني تقول بسم الله الرحمن الرحيم في دقيقتين. لا، قراءة متوسط 5 دقائق مثلا. فتأخير السحور في أفضل وقته. يعني آخر حاجة زكاة الفطر يا أخوانا، يعني خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، والعمل بجمهور العلماء. النبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث ابن عمر: فرض رسول الله زكاة الفطر صاع، خلاص، صاع من تمر، صاع من طعام. أبو سعيد يقول: كنا نخرجها زكاة الفطر صاع من تمر، صاع من شعير. تقول لي سيدنا أبو حنيفة قال نخرج، يقول لك رسول الله. تقول أبو حنيفة في وجود المال وفي وجود الكسوة أطعم النبي عليه الصلاة والسلام. طب إحنا نخرجها مال لا تجزئك. ليه؟ تركت رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وتركت الصحابة والخلفاء وذهبت إلى أبي حنيفة. أبي حنيفة رضي الله عنه بشر يصيب ويخطئ وليس معصوما، عليه رحمة الله رضي الله عنه، يصيب ويخطئ. أما رسول الله في وجود الفقراء، في وجود المال دراهم ودنانير، في وجود الكسوة، لكنه أخرجها صاعا من طعام، وأمرها تخرج صاعا من طعام. الحكمة منها طهرة للصائم من اللغو والرفث، وطعمة. الشحات بيشحت ليه؟ حلية. اخذوهم عن السؤال في هذا اليوم، في يوم العيد مش عايزين نشوف فقير، اعطيه. طب يا عم الشيخ انا طلع فلوس من زكاة مالك، اعطيه اموال، لكن خرج زكاة الفطر وطعام صاع 4 أمداد. فكرونا لما يجيبوا في المد النبوي في مصطفى، والمصطفى يفكرنا مستبد نجيب المد النبوي، المد بتاع النبي عليه الصلاة والسلام اللي بيعاير بيه. افترض في كل مسجد يكون في مد، عشان صاع من طعام 4 أمداد، خلاص، يعني حوالي 3 كيلو ل 100 جرام رز تقريبا. بتختلف في الذرة، بتختلف في القمح، بتختلف في التمر، ممكن 2 كيلو 100 جرام.